سلام، مرحبا بكم، عودة مجددة مع فيديوهات الروتينات اليومية. هنايا سخفت على دجاج محمر، درت هكا على جهدي برك parce que وحدي، ودرت معاهم les frites، جاو روعة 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 في الكوشة. voilà، هنا شريت une tarte عيد ميلاد خويا، شريت له une tarte صغيرة، ما قدرناش نديروها في الدار. voilà، على شكل قلب شوكولا وبنينه، يعني رايعه. انا درت سباغيتي، يعني واش نقول لكم، بنه لا توصف مع les boulettes هذوك تاع الدجاج، viande، c'est-à-dire poulet haché. قليتهم، حمرتهم مليح ونحيتهم هما، صفيتهم ودرت la sauce بالبصل وطماطم وتوابل الدجاج وكركم، وسباغيتي كنت غليتها شوية برك 10 minutes هكاك ورجعتها وخلطت برك، يعني جات بنينه ما نحكي لكمش، surtout الدجاج ب les épices et tout، جا بنين. وبعد هذيك السخانه اللي عداتها كم على بالكم، عداو تاني ليالي هكا باردين، نشتي نشوف النو هي تصب هكا، برد الحال في الليل وصبت النو، نحكي لكم. وبصح لاحظت البرق غير المرة هذه، نشوفوا غير البرق، بصح الرعد ما سمعتش الرعد، يعني ظاهرة فلكية جديدة je pense. روعة هكا النو تصب في عز الصيف والسخانة هذيك. انا في الليل جات درت، تفكرت بلي عندي باقي لي الخبز والزبده وال confiture هذاك تاع l'orange اللي في دار، اللي جبتو من رحنا للغرب الوهران، جبتو من l'hôtel، فطور الصباح تاعهم يجي بنين هاد الزبدة وال confiture. هنا اخيرا بدلت la douchette تاع في ال salle de bain، ولقيت العين تاني عاد تخرج الماء، فسدت لي، شرالي plombier عين تاني جديدة. la douchette قداش وهي عندي مخبيه، هي وتاع التواليت تاني حاشاكم، بدلتها وظهرت العين تاني، العيون في زوج تاع الدوش وتاع التواليت يتبدلوا تاني. ديك العفسة تاع réservoir هذيك اللي في النص بدلها لي. المهم خدم لي ب150,000، والسلعه تاني 150، شري لي من la casse برك، parce que العين هذيك تاع التواليت شريها من la casse parce que غالية وحدها ب600 ولا 700 ألف. هنا شريت هذا زيت الخروع، مليح للبشرة، شوفوا الفوائد تاعو للبشرة، وتاني قوي خير رموش. الكابتن كان ب12,000، دوك رجع 45,000. شريت تاني ب5000، 5000 كركم وكمون، يعني كي تشروه هكا خير من اللي تشرو هذيك les sachets اللي يتباعوا من عند العشاب احسن. شريت هاد la brosse تنصاب رايعه ب5000 ولا 10,000 مشفيتش. وشريت حجر الكواتشا هذا باش ندير به ماساج لوجهي. مشترياتي اليومية، واش خاصني، لازم الحوايج اللي خاصين لازم نشروها. شريت les éponges هادو زوج، شريت بشحال، وقررت العودة للاكل الصحي. شريت هذا ال thon، ثلاثة في بعضهم 120,000. الروز بسمتي المفور. شريت الفواكه والخضر، يعني قررت غير فاكهة وخضرة، وإذا ساعة ساعة داير les pâtes une fois par semaine ولا ندير الروز ولا. رجعت الاكل الصحي، ça fait 2 mois ولا وانا غير اكل صحي، الحمد لله يعني. à faire. غسلتهم بعد قصيتهم ودرتهم في les porte-manger و غسلت الفواكه تاني وبلاصيتهم في فريجيدار باش يجوني ساهلين، يعني même التعب ما راحش تتعبي، تقدري حتى 3 jours وانتي تتغداي وتعشاي من هذا خبز التوست. يعني نشريه 14000، دوك كاين اللي يبيعو 16000، كاين حتى 18000، كل واحد كيفاش. هنا رحيت الجزر ودرت فورت كمية قليلة هنا، يعني المفور هو صحي أكثر. هذاك الليمون حبيت ندير به تاني détox الصباح، ماء دافي، كاس ماء دافي ونعصر فيه حبة ليمون ولا قارص، مليح détox ينقي الجسم من السموم. هنا تاني كنت شريت البيض وحطيته طماطم. voilà يعني حتى نفسيتك ترتاح، تحس روحك يعني تحافظي على جسمك ورجع جسمك صحي، ويعني درتي انجاز، وانجاز يعني كبير، ماشي يعني الصحة هي من اولى الاولويات. voilà نظفت مليح ال salade هنا ولا غسلتهم 3 fois. انا ال maïs ما حبتش تفتح لي، ما فهمتش علاه يديروهم serré كيما bien serré كيما هكا. راهي الفطور ولا الغداء. درت traitement ثاني، عندي عطالي des vitamines. voilà هنا شريت les glaces هادو forme sandwich، glace sandwich عجبتني العام هذا بالكون شفتهم، قلت معليش جبت لهنا زيت عرب من عند زيت الزيتون من عند يما. زيت الزيتون تاعنا يعني زيت زيتون تاع الصح، ماشي مبرح ولا تمسخير، نجيبوه من دار جدي وما يخدموه كلشي مع خالتي وبناتها يخدموه، ومن بعد يعطونا la part تاعنا. انا عرضتني، كان عندي حفل BEM و bac عند صاحبتي، عرضتني رحت نبارك لها. هذا واش لبست، la robe هذيك مع la pochette و la sandale dorée. يعني وعدات حفلة رائعة، أجواء رائعة، دارت لنا قهوة بحليب ومشلوش ورفيس بالبن، ودارت les gâteaux، دارت يعني كل شيء، وزدت حكمتنا العشاء، دارت عشاء يعني تقول في عرس، يعني روعة. أنا كنت نصور وما نشتيش نبين الناس هنا. voilà داك موسكوت رفيس je pense موسكوتشو تاني. voilà حليب قهوة.